السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيعطل معنا اللي هو لمبة الدينامو بعد الدوارة ما بتطفيش. تمام، زي ما احنا شايفين كده. ادي لمبة الدينامو معانا اللي هي دي رسمة البطارية، يعني بمعنى الأصح. هندور كده، شايفين مع بعض مفيش طفيان. هنا دورنا كده، طبعا قبل ما نحل الدينامو نتمم على أسلاك طرف اللمبة الفيشة، ممكن فيه تلامس أرضي عمومي. طبعا احنا تممنا، والتتميم سهل. يعني بنخلع الفيشة والعربية طافية أو مدورة، والعربية تكون طافية. يعني مع خلع الفيشة اللمبة إذا طفت مع فتح الكونتاك يبقى كده دايرة طرف اللمبة في الضفيرة سليم، مفيش أي مشكلة. يعني كده متصل على طول مباشر بالدينامو، يعني مفيش أي تلامس في وصلة طرف اللمبة. يبقى كده على طول نقول المشكلة في الدينامو. لكن إذا مع فتح الكونتاك خلعنا الفيشة من الدينامو، العربية طافية عادي وقعدت اللمبة منورة، يبقى كده مشكلة عندنا في الضفيرة، فيه تلامس، نكشف عليه ونتمم على مكانه ونفصله. كده احنا تممنا. هنحل الدينامو ونشوف مع بعض. ده هنا الدينامو زي ما انا شايفين. طبعا عندنا تكييف. عشان خاطر نحل الدينامو ويطلع معنا بنحل قربة الهواء او عمة الهواء بتطلع، ويبقى سهل علينا باذن الله تعالى. هو طبعا بالنسبة عشان التكييف فوقيه بيبقى حله فيه تعب شوية، وتطليعه بيكون من المكان. طبعا طلعنا منفذ الهواء هنا كده زي ما انتم شايفين. تمام، وعندنا حاجة اللي هي ناس كتير دايما بتبقى فيها مشكلة تطليع الفيشة. الفيشة دي تطليعها صعب شوية. بعض الناس بيمسك السلكة هنا كده بيفصل منه، او بيقعد على موضوع الجديل الكتاوت نفسه كله بيتكسر الجث. لا، دايما نجيب مفك زي كده، الكليبسة هنا بتاعت الحشو نحمل عليها شديد من هنا، وبنثبوه زي كده ونشد، بس دايما بالراحة شوية عشان خاطر هنكسرش الكتاوت. كده طلعت معانا. دي الفيشة كده. الدينامو حلناه، ومكان تطليعه من هنا كده مكان عمة الهواء او قربة الهواء. طبعا فكناها، وهنفك الدينامو كده في الورشة ان شاء الله ونشوف سبب فصلان الشحن. كده احنا فكينا الدينامو. دايما على طول نطلع الجزء ده الاول. تمام كده، يعني بنفك ونطلع الجزء ده. ليه؟ طيب ان بعض الناس بيطلع الجزء ده مع الملف، وبعض الاوقات ما بيكونش العيب عندنا الفحميات. يعني الفحميات بيكونوا سلام. لما بيطلع الجزء ده مع الملف مع الوش، الشربونات دول هنا بيكونوا سلام، بيصطدموا هنا كده بالبلية بيتكسروا. يبقى كده عندنا حاجة سليمة مش محتاجة تغيير. عطلت مننا هنعود نغير شربونات. يبقى دايما بنطلع الوش ده كده. تمام، وبعد ما بنطلع الوش بنطلع الملف بالشربونات، بنتحكم فيهم ان احنا بنحمل حاجة بحيث يطلعوا الشربونات معنا سلام. كده احنا طلعنا الجزء ده اهو، حافظنا على الشربونات طالعين سلام زي ما احنا شايفين كده من هنا اهو. تمام كده، هذا الشربونات سلام. اول حاجه جربنا ادي المبينه. المفروض كده لما نعمل تلميسه هنا المفروض يعمل شرز اللي هو دايرة المبينة. إذا لمسنا كده مفيش أي شرز خفيف، يعني المبينة مش شغالة فاصلة، يبقى عندنا فصل
في طرف المبينة، هنشوف مكانه ونوصله إذا أمكن، وإذا ما أمكنش يبقى كده هتتغير المبينة. بس إن شاء الله تعالى نحاول إن احنا نشوف مكان الفصل ونوصله. طبعا مبينة بدايتها الأحسن تصليحها. هنا عاد لازم يكون واصل معنا لحد الجزء ده كده، مش واصل معنا كده كده، يبقى كده معناته الفصل عندنا من المنطقة دي من هنا لهنا، يعني ممكن الفصل في المنطقة دي، الوصلة اللي هنا دي هنفصلها ونشوف. وطبعا بعد ما نخلص هنشوف مع بعض تصليح العطل. ادي هنا عندنا مكان الفصل كان في المنطقة دي كده. لحمنا السلك هنا زي ما شايفين. هنركب طبعا عازل حراري هنا كده، تمام. وهنمرر السلك هنا ونلحمه في الطرف بتاعه ده. طبعا كده احسن بالنسبة زي ما قلنا، مبينة بتاعت بلادها احسن، تصليحها احسن من اي حاجة تاني. كده وصلنا الطرفين، شايفين مع بعض التكرير شغال، يعني كده المبينة سليمة تركب تاني تشتغل بإذن الله تعالى. هنلم ونشوف على الشغل بالصفر. كده الدينامو ركبناه تمام، ونجرب دي خراطيم الهواء نركبها عشان شفط الفرامل. نخش كده ندور ونشوف مع بعض. ادي لمبة الدينامو معانا منورة. ندور كده الشحن انتظم. وهنلم نركب جربة الهواء. وكده شفنا العطل وسببه وكيفية تصليحه.